المعفد من ايه؟ ايه ده يا بنت اللي انت بتعمليه ده؟ الراس ده بتاع العيال الصغيره، في بنت ترقص عقباوي؟ خد يا بيه اختك وروح يا بيه لما اجيلي. تعال وحياة ربنا قتلت. تحيه لكل بنت ابوها عرف يربيها، عشان البنات اللي بتطلع ترقص عقباوي. الفيديو ده رساله ليكم. والنبي علمني العقوبة ده. يلا حبيبي امشي من هنا بس على الصغيرة، يلا امشي. مالك يا علام يا عز زعلان كده ليه؟ والله الواد اللي هناك ده كان عننا اقول له علمني العقوبة بيقول لي لا. اتمرن يا علامي وبكره تبقى احسن منه، ما تعتمدش على حد. قوم ما تزعلش، يلا قوم. ايه ده والنبي علمني البريك دانس.